خويا نحيد هادشي الحواله قروضه اللي دار لي. عافاك اللي غيجي بحال هذا ال message، مسح هذا ال message وبلوكي هذا السيد، جزاك الله خير. ماشي لا يا غنطلعوا ال niveau يا بلاش. تبيع بيع قروضه شي كنطيروا فيه عنده تا معنى، لن يفيدنا في شيء. عطونا اراء، اسئله. راه ملي كتقول الكلمة اللي كتوصل راه سموها افضل واقوى واصعب بكثير من سبان المعيور وكذا. كتكون الكلمة عندها رنه، عندها وزن، كتوصل، كتبقى في كذا كذا. الكلمات فيما مشيتي، اي كلمة فيما مشيتي تلقاها في السوق ولا هذه كتولي بحال شي سلعه بور، بحال شي سوق ديال البطاطا ولا فيما مشيتي كاين. ولكن l'exceptionnel ديما عنده وقع. هذا اللي كان. ما تنديرش استاذيه، فقط نناقش الاخوان وكنتكلموا معكم. انا سعيد جدا بان نتلاقى معكم. انا شحال ديما درت داك tac au tac مع الاخوان. واخا كونوا معنا كثار، like، partage، بغيتكم تكونوا كثار. اراء غنحاول نقراها كاملة وكذلك التصور ديالكم. ناخذ بعض الاخوان باش ناخذوا اراء ومن بعد ناخذوا صف اخر وناخذوا صف اخر وغادا هكذا. رضا، مرحبا سي رضا. مرحبا اخي محمد امين، مرحبا بجميع المشاهدين انفو سبور. تفضل. واحد التعقيب على السي العودي اللي ديما التدخلات ديالو كثير الجدل زعما بكل صراحه، ولكن انا اللي كيبان لي انا زعما رايي ديالي مع كامل الاحترامات ديالي السي العودي اللي كنحترموه وزعما صحفي مستوى عالي، زعما ما فيهاش نقاش القضية. غير هو انا كيجيني بانه كيدافع على المدربين المغاربة اكثر ما انه كينتقد مثلا المدربين اللي هما اجانب. انا كيجيني كيمشي في هذا le sens، لان دابا باش غادي يجي مثلا كيهضر على الشابي وتيقول لك عنده مجموعة وعطى المقارنة بالوداد، راه ما يمكنش، راه لا مجال للمقارنه باش تقارن l'effectif اللي عند الرجاء مع l'effectif اللي عندهم الوداد. كان عندهم مشكل ديال المدرب في باش يجبد ال maximum من اللعابه، وكانوا عنده لعابه ماشي ما كانوش. بحال دابا مثلا نعطيك مثال ديال لورش، عطاني شي لعاب كاين عند في البطولة كاملة بحال لورش، ولا مثلا ديك اون بي ولا مع سميتو اون بي سميتو وبينغ، ولا مثلا يعطيني بحال مايلو، ولا مثلا ما كاينش بحال هاد اللعابه. هو المشكل كان عنده مشكل ديال مدرب ما عرفش يوظف اللعابه في المراكز المناسبة ديالو، وحتى هذيك الطريقة ديال اللعب اللي كيلعب بها هو ما كتناسبش مع ال identité مثلا ديال الوداد. ولكن باش غنهضروا حنا على الشابي، شنو هاد اللعابه؟ راه 11 اللي داخله les 11 de départ اصلا ناقصين، راه مكمل غير بمشخشخ اللي طالع من الامان مكملها وال milieu راك شتي كيحيد arrière gauche باش كيزيدوا في ال milieu، وكنضيعوا حنا في ديك الجهة بالنسبة للعمري. وبزاف ديال الحوايج كيدير الشابي باش يلاه يقدر يدخل بهذاك 11 de départ. مثلا دابا نعطيك مثال اخويا محمد امين، وانا عارفك انت تتهضر في الكره وتتفهم في الكره. واش دابا هاد الاربعة المدربين اللي جابوا الرجاء كاملين حتى شي واحد فيهم ما كيعرف يدرب؟ زعما المشكل كاين في المدربين، اللعابه ما غيتلاموش، ما يمكنش يكونوا الاربعة المدربين كاملين ما تيفهموش في الكره، ما يمكنش، مستحيل. اشنو رايك اخويا محمد؟ هو الرجاء الا شتي انا كتبت واحد الكلمة، هي كلمة فقط تعبر ادبيا باللغة العربية، تقنيا ما بغيتش نورك باش ما نكونش باش ما نظلمش بزاف الاخوان. وهذا الرجاء هذا الموسم بحال ما لعباتوش صافي، ضاع موسم، ضاعت فيه الفلوس وضاع فيه مجهود وضاع فيه جمهور، هكذاك هباء منثورا، مشى موسم فابور. خويا محمد امين، دابا اللي خلى الموسم يضيع، وهنا فين غندوزو للنقاش، واللي السي بالعودي مع الاسف ما عرفتش علاش ما كيهضرش على هذا الشيء اللي خلانا نضيعوا في هذا الموسم، راه هو التسيير ديال هاله. انا ما فهمتش انا شكون هو، ما فهمتش انا كيفاش كيبان لكم انا هاله دار تسيير مزيان، ما فهمتش انا كيفاش تشوفوا هادشي. دابا هاد 13 لاعب اللي تجابت هي مشروع litige، دابا هو بداو دابا مع السوسي، شوف شحال غيفاريوها معاه. شوف السوسي العيب علاش لا. وانا عندك واحد القضية، السوسي وبيكورو اعتبرهم خرجوا من الرجاء بدون مشاكل وعلى مسؤوليتي. لا انا متفق معك في هذه المسالة، انا متفق معك. كاين بيكورو، انا عندك الخبر يعني باقي ما بغاوش يعلنوه الرجاء، لان يمكن في الاتفاق كاين هذا الشيء. بيكورو تفاهموا معاه بانه مشى، كيتسناو فقط يدوزوا لي شي حاجة، باقي خصها تدوز لي شي حاجة فلوس. والسوسي كذلك عطاو شي حاجة وغادي يكمل الموسم، من بعد غادي يمشي وما غاديش يطالب بالموسم الثاني، على حسب الاخبار اللي كان بالغاني مع الناس قراب فريق الرجاء الرياضي. لا هادشي اللي قلتي اخويا محمد امين عندك فيه الحق، بزاف ديال اللعابه تفاهموا معاهم، ولكن حنا كنشوفوا كيفاش تم الانتداب ديالهم من الاصل، لان اللعابه ما عطاونا حتى شي فائدة حتى شي نتيجة. خطا استراتيجي، انا ما نجيبش على انني نجيب هادشي. voilà هادشي اللي بغيت نقول لك. علاش دابا؟ حيت دابا من غير اللعابه اللي تفاهموا معاهم راه كاينين لعابه اخرين ما بغاوش يتفاهموا معاهم. وغنزيدك واحد الحاجة اخرى اللي هي اليوم كيبان لنا بان التجديد ديال كما تنقولوا ديال الركائز راه هي فيها نقاش اخو محمد امين، لان كنشوفوا شي ركائز لعبوا اليوم راه كيطلبوا بشي مبالغ راه ما كيستحقوهاش. دابا نسمي الامور خاص الجمهور يفراني شويه. نعم، خاص الجمهور رضا، خاص الجمهور يفراني شويه، ما يبقاش اللاعب يطلب 400. واش كاين شي لاعب في البطولة ديال 400؟ حيد تقول ديال بركان ما تناقش ليا حتى واحد ياخذ 400 في المغرب. كل واضحين. متفق معك في هذه المسالة ديال الركائز. انا السي محمدي يقول لي وبدرجه اقل السي البحيري اللي يقدر نوصل 350 400، لان عاطي عطاء وكذا وال rendement ديالو مقاد ودير la performance مع الفرقة في la CAF. بغي نقول 350 400، والجولد بركان يقول لي 800 نديها لي وهذا وبدا نوصلوا بالطوموبيل، ما كاينش مشكل. متفق معك. شي حاجة اخرى لا. متفق معك اخو محمد امين. ولا جينا نمشيو حتى الفترة اللي داز ديال المدربين اللي دازوا، بحال دابا مثلا نعطيك مثال ديال سابينتو مثلا الماتش ديال les FAR ديال ال Champions League، انا كيبان لي الراي ديالي احسن ماتش داروا سابينتو ملي جا الرجاء هو هذاك الماتش. في الوقت اللي الرجاء كانت شاده الماتش، جا بعد عطاهم بيت فابور gratuit عطاهم ليهم ماركو. في الوقت اللي ال deuxième mi-temps عاوتاني دخلوا شاد ديال الماتش، جا بينالتي تزقل. شنو غادي يدير المدرب في هذه الحالة؟ راه اخويا محمد امين هذا العام هذا راه من غير المدربين او الاختيار الخاطئ ديال المدربين راه حتى اللعابه ما عاونوش. راه بعض الخطرات كتشوف اخطاء فردية، ولا لاحظت اخو محمد امين والمشاهدين حتى هما كيشوفوا راه اغلب البيوت اللي تماركاو على الرجاء في ال Champions League بالضبط من اخطاء فرديه، وزيد بيوت اللي تماركاو من بعيد على الزنيتي اللي من بعيد كيتماركاو في الماتشات اللي ما خصوش يتماركاو. جا c'est un tout وخرجت من الخيمة ميله، ومن اللقاء ديال les FAR اللي كان ديال كاس العرش قبل النهاية، تما كانت النهاية الرسمية ديال الفريق الرجاء الرياضي التطواني، لانه وقعت بزاف الامور خلاتنا نشوفوا هادشي اللي عشناه اليوم. شكرا رضا، شكرا اخويا محمد امين، تحية ليك وتحية لجميع المشاهدين. شكرا. هي مسالة السي محمد العودي حسب ما معناش ولكن ما عنديش اشكال. السي محمد كيقول رايه، خصكم تحترموا رايه وتعطيونا راي اخر ديالكم، ما كاينش مشكل. ما تنتفقش معاه اللي كذا، لان بالعودي تيقول لك ها علاش انا تنقول هذا الشيء على الشاب كذا وكذا وكذا. قلنا سيدي اللي انا ما متفقش كذا وكذا وكذا. انا اتفق مع الراي اللي تيقول ما يمكنلكش تحاسب الشاب الا ما عطيتيش اللعابه، عطية اللعابه وحاسبه، قول له راك مزيان ما مزيانش. هنا اتفق. هي ديال الرجاء تيلعبش فيها اي واحد، تيلعبش اي واحد غيقدر يلعب فريق الرجاء. واخا عطينا الاخ المواري، تفضل سي عزيز او السي وليد او السي، شوف انا ايوب انا ما ضابط، وليد من بعد السي عزيز. تفضل سي وليد. السلام عليكم سي محمد امين، السلام عليكم المشاهدين الكرام. تفضل. وبكل صراحة انا كنت اليوم في terrain غير سالات première mi-temps خرجت، ما نكذبش عليك السي محمد امين، حيت ملي نبدا نشوف انايا لعابه كيجروا في رجليهم ما يمكنش. واحد باغي 400 مليون باغي يقلب لعاب، وانا ديك البطاقة الصفراء ولا كانت الحمراء اللي كانت تحيدات على خفيفي، انا كنقول للحكم حكم اخر يعطي الخفيفي حمراء، حتى السي خفيفي غير حيد داك ال capitaine وسير الله يعاوننا ويعاونك. الرجا كبيرة عليك، الرجا ماشي ديال داك اللعب، ماشي ديال داك اللعب. السي بالعامري تا هو اللي كيجر في رجليه وباغي يمشي، سير انت الله يعاوننا ويعاونك. يجيك الاهلي شي عرض مزيان، سير الله يعاونك. واي ولا لعاب كيشوف راسو كبر من الرجا يمشي الله يعاوننا ويعاون. وعلاش الهضرة ديال السي بالعودي بطبيعة الحال انا ما كنتفقش مع الهضرة ديالو، حيت هو يقول لك الشابي كيسب اللعابه، وراه مدربين عالميين وكيسبوا اللعابه في ال vestiaire وكيسبوهم في التمارين. اللي ما كيقدش على الضغط ولا الالفاظ باش انت يقدر يستفزك باش تولي مزيان، دير فسخ من العقد من طرف واحد وسير في حالاتك. علاش تبقى في الراجل؟ علاش تبقى في الراجل؟ شوية لا راه اللعابه حقر على اللعابه صغار. انا بعد هاد المعلومات اللي تيجيب بالعودي ما عرفتش كيفاش السي محمد امين كيكون مأكد منهم، واش هاد اللعابه كيتواصلوا مع محمد بالعودي؟ هذا موضوع اخر. انا متاكد بلي بالعودي عنده مصادر قوية، انا هذه متاكد منها. après يقول لي انا ما كنتفقش مع كلامه، هذا رايه، ما عنديش اشكال انك ما تتفقش مع كلامه. après المعلومة والمصدر انا عارف بالعودي ما يمكنلوش يتبلى ولا يجبد شي حاجة ماشي ثيق بيا. ما يمكنش، حيت كل شوية السي بالعودي كيجيب لك شي حاجة، شوية كيجيب اي شي حاجة كتقول الراي، حيت انت كتبان لينا بحال اللي بينك وبين السي الشابي شي حاجة، حيت ما يمكنش يكون هذا غير راي السي محمد امين. والله ما يمكنش بالعودي. لا، لان ملي كنت شحال من مرة كنبغي ندير المواضيع كان هو كيطلب مني الصدف الشابي يقول لي عيط. اتحاد جرده الشابي، ثق بيا زعما بامانه، الامانة تنوصلها. وبكل صراحة هو ملي بدا كيقارن الشابي بن هاشم كما قال الاخ رضا اللي قبل مني، ما يمكنش تقارن، لا مجال للمقارنه. راه الوداد راه عندهم لعاب، عندهم effectif، راه المدرب ديالهم اللي كان ناقص، المدرب ديالهم، ومع ذلك الوداد تا هما صحيح الوداد عندها لعابه ناقصين، وراه عندها شي 6 لعابه اللي مزيانين ولا 7، والشيء الاخر كامل ناقص. ولكن لا ما تقارنش، تقول لك بن هاشم لا كيفاش كون ربح غير ماتش. راه حافظ عبد الصادق حتى هو كان في الرجاء وربح سان داونز وما تبقى في مقابلات، راه بدا عليك انا راه ما عنديش اللعاب اللي يلعبوا بال ADN ديال الرجاء، وما خرجتيش دويت على حافظ عبد الصادق والهضره اللي قال، ما خرجتيش. انا كنشوف ديما السي بن العودي كنشوفو ديما ضد الاجنبي. انا نتفق مع ضد الاجنبي الا ما كانش يخدم ليا الفرقة انا نكون ضد هذاك، ولكن الا كان كفء ندافع عليه ونقول هذا السيد راه كاين. شابي مدرب قد الرجاء، سميتو قد الرجاء شابي. وبكل صراحة السي الشابي ما نقولوش ما عندوش شي palmarès اللي CV عامر، ولكن داك الالقاب اللي دار مع الرجاء ولا هذا العام انا كنقول وكنعاود كل ما الشابي كون طحنا لل deuxième série، كون لاعبين ال barrage دابا السي محمد امين، كون ما السي الشابي. واش متفق معايا ولا لا سي محمد امين؟ و déjà قلتها لك. لا اتفق، نتفق باللي هو عرف يوصل واحد الوقيته افكار، رد شوية، ثبت واحد التشكيلة في الرجاء ثبتها، ولكن مشيت لدرجة بان الرجاء تلعب ال barrage بلا شابي زعما ماشي حتى للدرجة. انا كون قلت لكم كون بقى حافظ عبد الصادق وانا مأكد من الرجاء. انا تدوي دابا على الرجاء الشابي. لا انا ندير لك مقارنة السي محمد امين، اسمح لي قاطعتك. السي وليد اسمع، انا نمشي معك بعيد. انا مع الراي ديال اننا نعطي للشاب الامكانيات واللعابه وي préparer بهم، وديك الساعة نحاسبوا على الاداء والنتيجة والمسائل اللي غنحاسبوا على هذا. ولكن انا مع هذا الراي، انا مع هذا الراي. شوف السي محمد امين، حيت اللي تبدا يقارن كيفاش كيتفاعل بن هاشم، بن هاشم راه منين ربح les FAR راه مشى دفع اشامي، راه بقى ليه شوية بدا يسلخ بنادم اللي جاي يحتفل معاه. وحنا غادي نبداو نقولوا على شي واحد لا ما خاصوش يدير شي حركة، وحنا راه اكثر حنا كجمهور الرجاء ما كاينش شي واحد يفرحنا بشي حركة، زعما غيدير لنا شي حركة وبيننا التراجاويت. راه خدمتك اللي كتبين لينا، حتى شي واحد حتى شي مدرب ما غيفرحنا. حنا الشاب حنا معاه ان شاء الله يبقى معنا الموسم الجاي، هو يكون في الادارة التقنية باش يجيب لنا اللعابه. الى تنظن عنده عقد الموسم اخر، donc هو اللي كاين وهو دابا اللي كيشرف على اللائحة، لا ديال المغادرين لا ديال الناس اللي غتجي. انا قبيلة منين دار داك الاحتفال تاع انا ما بغيتوش يدير ديك الطريقة، زعما راه احتفل بحال اللي انتصب شي حاجة، حيت ما عجبنيش انايا كيفاش هادشي اللي وصلنا ليه الراجل ما عجباتنيش. حتى مدرب حتى هو ما خاصش اي مقابله يتحمس لها ولا ربحها، حيت راه المقابلة كبيرة، راه كارثية، راه واخا ربحناها كارثية. والسي خفيفي كما كنقول هذاك capitaine كبيرة عليه، وانا راه ماشي معاه. الا كان capitaine خارج من المدينة لا ما خاصش يكون capitaine ديال الراجل. انا راه مع الكف، يكون كف واخا ما يكونش ولد الراجل، غير يكون قد المسؤولية، ما تكونش ولد الراجل، غير تكون تقد المسؤولية وقدم لي واحد الاضافة. الفكرة وصلت السي وليد، شكرا لك، تحياتي.